السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في القناة تاعنا رزقة plombier. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوريكم، اليوم صباح ربي راهي 6 تاع الصباح، نوريكم الطريقة تاع كي تكون سكنة كبيرة كبيرة بزاف وفيها شحال من 30 ولا 20 رادياتور ولا ما طيقش، نوريك الطريقة كي تقسم، كي دير باش تخرج فيها زوج تاع الدواش ولا ثلاثة تاع الدواش، وفيها شحال من chambre، 10 ولا 15. بسم الله يا ربي. هذه كيما راكم تشوفوا فيها 300 متر، فيها 22 رادياتور، 22 من بين 18 22، مازال باقي زوج ولا ثلاثة. بسم الله. هنا كاين دوش منا، وهذا couloir هاك رايح direct، وفوق كاين زوج ديار، ومول غادي قدام كاين دوش، وكاين تاني زوج ديار منا. هيا كوزينه، واش عارف هذه قدام هنا كوزينه، حتى الرادياتور هذه تدخل منا. وكاين كراج تحتها. صحيح. بسم الله. هنايا هذا حنا في هاد الدوش كي يجي داير ما شاء الله. بسم الله، جا داير كيما هكا. هذا الحيط غادي ينقلع يولي douche italienne زداج، وين عارف هو قال لي كيما هكا يولي زداج، وهذيك تبقى نص يطلع حتى الفوق. ومنا لافابو غادي يخدمها بال vasque، مازال مانيش عارف غادي يخدمها بالرخام، غادي تخرج شابه. وهنايا WC anglaise حاشاكم. وال هنا ما نطيقوش ندير distributeur، خاطر 18 حبه باك تخرج لك في جوج مترات، distributeur تاع جوج مترات. هي ما تساعدنيش. المفتاح نسينا هنايا، عاد انا نلمو في صوالحنا، شوف خاطرنا نسيبو حاجة مودره. المفتاح هذا تاع ال distributeur هاي داير به كيما هاك، تدخل هنايا داير به باش تسيري غاية ما يديرونجيكش. كاين اللي يقول لك تاع flexible عندنا 200,000 ولا 180,000 ولا 120 ولا 150، تشري واحد ولا 200,000 تشري واحد تخدم به. هنا ال distributeur تاع الشوفاج درنا هنايا في ال couloir، ودرنا 9 رادياتور من و9 من الغادي. بسم الله يا ربي. بلعنا هذه، بلعناها غير في الليل نجويه وحده ولا زوج. بسم الله. بدينا منا رايحين. هذه تاع الدوز راني خادمها ب les rosaces مريقله fini، خليتها باش ما توسخش، غير يجي مولاها يديها. غير كي نكملو هنايا السلعة كاع اللي تبقى ندوها ندسوها، كي يكمل في ال maçon نعاودو نجيبوها باش ما كاش تبقى الحية مقيه وما كاش اللي يدينا صوالحنا. ايوا درنا وحده هنايا وتروح كيما كان راهم فايتين 8 تاع تيوات، واحدة هاي داخله منا، هذه ثاني من بعد مازال ما فينيهاش حتى يركب في الفايض الدستور. كاين اللي ركبناهم في تاع ال couloir في تاع ال faïence باش ما نعاودش نولي، وكاين اللي خليتهم ما طقتش. هنايا هذه دخلتها منا صوالحنا كانوا داخل، كنا راقدين في الدار. هاي لا هما رانا شارين SamChauffe وعلى حساب مولاهم قال لي ملاح، ولا serviette inox هاي لا تاع 80، ايوا 45 سنتيم. ايوا جبنا زوج، درنا رادياتور هنايا وخليناهم طوال ودرنا بشرط الطوب. مانيش عارف يتبان لكم ولا لا، مش عارف الضوء راه ضارب حاشاكم. ايوا منا روح منا دخلوا زوج للدار هايلة. هذه صاله درنا وحده تحت الطاقة ودرنا وحده منا مور الباب. مول السكنة قال لي دير لي زوج دبر راسه، انا قال لي دير وحده 18 اولا كانت تزيد les éléments فيها، دبر راسك كيما يبغي هو، كيما يبغي تقلش اخويا كيما تبغي. التيوات كاع فاتو منا، فيهم ال recyclage، فيهم الحامي والبارد، وفيهم ال départ وال retour. نكون نعاود نوريكم نفهمكم غاية كي ديروا. هيا قسمنا الجهة اللي من غادي، الجهة اللي من درنا فيها 9 والجهة اللي من غادي درنا فيها 9. درنا راديتر هنايا، هاي قهوتي، هاي قهوتي رزقة plombier. درنا وحده ثاني هنايا دوز رجليناها استكيناها، ووحده راحت مع ديك الدار وخرجت غادي، خرجت هذا البلاطريه هيا دقرسونا كاع الارض، فوتناها من غادي. زعما درنا طريقه زعما اللي تمت éviter برويطه، غير هادي واحدة اخرى من غادي. درنا قلت لكم درنا وحده منا تما هيا، وعاودنا ولينا منا هكا هكا هكا. هذا من راهم جايين ال distributeur. انا خدمت بال isolant، كاين زوج départ retour les persiennes بعد نركبهم غادي نبلع الطابلو تاعي ندير لهم سكوتش نبلعهم. هم فايتين تحت الارض، تحت الكود، تحت التواليت. وين فايتين في التواليت ثاني كاينه واحد الحاجة، التواليت مين تكون التواليت تيار تحت حرزت tuyau تحت حداها، خاطر النهار اللي بغيت تركبها تقبل tuyau. هي فتنا منا هنا درنا serpentin، وهنايا درنا لافابو، ها هي لافابو. هنا غادي يدير لها dalle vasque ويدير les vasques تاعه. كاين. كاينه مجرى مازال ما ركبناهاش، غادي يركبها ال maçon. المجرى كتسمع فيها ما غادي يركبها ال maçon، خاطر مازال ما جبناهاش، خاص زوج ما جبناهمش. هنايا درنا serpentaire قسمناه، كي داير serpentaire ال tuyau راه داخل منا، قسمناه درنا تاع الزلابيه هنايا. كي وصلت هنايا عاودت خرجت بنفس ال tuyau ودرت على اللفعه، هي في الكرسي درت اللفعه، وهنا درت الزلابيه ماشي حما بزاف. ايوا هنايا درنا جوج سبابي تحت هاد الحيط غادي ينقلع، ما ديروش زعما راني جابت السبابي كاع، الحيط هذا غادي ينقلع، كي ينقلع غادي تجيب لكم نيشان. انا جبتهم شوية للحيط، ما بغيتش نديرهم نيشان. ايوا درنا caniveau تحت هنايا بروفيكس، بروفيكس ما عرفتش بروفيكس واه بروفيكس هايلة. ايوا ال maçon غادي يريكليها على حساب la chape، يدبر راسه هو يعرف. tuyau خرجتها لبرا ودرنا جوج سبابي لتحت، والفوق غادي نديرو colonne de douche، تجي colonne de douche سبابي هو كيما يبغي هو، المهم كاع الاحتمالات درتهم. ايوا هاي serpentaire تاع الجلابية كي خدمناها ما شاء الله، كلات لي 4 بلايك وقيله 4 بلايك، كلشي صغره شوية على حسب بنادم، ماشي كيما كبير كيما تاع الاخر. هنايا ال serviette بال niveau كلشي مريقل، ها بالعين bouchon ات، يركب faïence تاعك جاو خارجين هذو les appliques، خاطر كاين اللي دريسي وكاين اللي يرقق وكاين اللي ما يرققش، جاو خارجين خليهم، جاو داخلين خليهم، انا ندبر راسي، لازم يخرجوا شابين عندي انا. ايوا هذا الطابلو تاع ال sanitaire ما تقدرش نديرها غادي، خصني تلقاني باب، درته هنايا الداخل فاش الدوش. الطابلو تاع ال sanitaire فيه لافابو، فيه الدوشات، فيه زوج تاع الحامي، وفيه هنايا هذا درته ال recyclage، ما بغيتش نديره هنا، درت هذا درته لل recyclage، ça dépend نديرو chaudière كبيرة، chaudière كبيرة درتها لل recyclage، وهذه تاع تجيب الحامي وهذه تجيب البارد، ومن بعد غادي نبلعهم بال bouchon ات غير باش هيا درتها لل recyclage. راكم فاهم كلشي يدير ال recyclage، يبقى الماء يدور في ال distributeur، خاص ال chaudière تحت الكراج تلقى بعيدة شوية. حاشاكم نروحوا عند علي مسكين دروك راه يخمم في القش، نوته كان راقد يبغي الرقاد. ايوه ندي معايا قهوتي ونروح. هذه الديسه راني حاطها انا كنت قايش بالدوز. نعاود نقول لكم التيوات قبل ما نجي هنايا نفهمكم. التيوات راهم فايتين من الحيط الحيط، ماذا بيك تبع الحيط الحيط، éviter الوسط، ولا كان عندك سكنه فتهم في cour، في ال cour. راهم فايتين منا في الكوزينة ورايحين برا الحوش ومهودين للكراج. هذو خاطين تاع ال sanitaire تاع هاد الكوزينة، هذه الكوزينة غادي تخدم هنا comptoir وتخدم هنايا potager، ويدبر راسه ال maçon محترف. هذه درناها راديتر، درناها مع الجهة اللي من غادي، دوك نوريكم فهمكم. وهذو تاع الكوزينة فايتين منها راهم مبلعين، هما هذو تاع الكوزينة راهم مبلعين منا، فايتين منا ورايحين دايرين distributeur تاع ال sanitaire جهة الزوجة، distributeur تاع الشوفاج جهة الزوجة. صحيح تيوت لهم رايحين مع الحيط الحيط الحيط، مهودين تحت الكراج. راني داير recyclage حامي البارد وال départ retour، نهودهم من تحت، غادي نعاود ندير لهم distributeur واحد اخر بال 26 بال sortie تاعه 26 ويخرج 20، يخرج 20 في ال multicouche، ونعاود نكمل بال PPR لل chaudière. صحيح تحت تما غادي ندير distributeur واحد اخر ديرها بالقلب شيحاك، وهي ويركبوا فيه départ retour تاع اللي منا واللي منا، تما distributeur تاع زوج و distributeur تاع زوج تاع ولا ندير l'étai من بعد ما نعرف كي غادي نخدمها. بصح بالطريقة زعما راني نقول لكم كي ديروا لها، كي تكون سكنه كبيرة ما ديرولهاش chaudière murale فوق 300 متر، ما تكش دير لها chaudière murale، chaudière murale ما يدير والو، غادي تهلك باطل. هنا chaudière à rampe اخويا، Saunier Duval Saunier كاسون ولا اي ماركة من فوق ال 50، وخدم معنا في غرضك ودير كل étage نروح. حنا قسمنا هاد الجهة اللي من نروحها والجهة اللي ما غادي نروحها، والفوق غادي نخدموها على à part، مانيش عارف اللي يخدمها ولا ما يخدمهاش. طلعوا لها tuyau. ولينا في الجهة الزوجة، هنا ال distributeur تاع البارد ولا تاع ال sanitaire درنا هنايا. نبداو بسم الله. هذوك زوج مهودين الكارج كيما قلت لكم، تيوات راهم مهودين غاديين حافرين تقبه غادي فاش تدوردي في الدار. درنا زوج سبابي في الحوش، درنا سبابي في الحوش هما لا حامي وبارد، ودرنا في الكوزينة درنا تاع ال levier، levier درناه من جهة الطاقة، ودرنا machine à laver، ها راهي ال levier، machine à laver lave-vaisselle خرجت PVC تاعهم في الوسط، وغادي درنا levier و lave-vaisselle وال machine à laver درتها من غادي خرجت لها حتى زعما درتها انا مانيش باغي نديرها تما احتياطي برك. صايي نروحو نولي لكم للدوش دروك. الدوش الزوج، الدوش الزوج ها ولا كاين vessie anglaise، التيوات ما تحرزو تفوتوهم عند جهة ال vessie anglaise، ça dépend ما تبغي تقب طرطقهم تقبهم. درنا هنا دوشات هايلة. La douche هاي فيكسيا، ودرنا la chasse. La chasse درنا فيها caniveau Profex هاي في الاخر. الحيط غادي يزيد يخرج شوية هنايا، غادي يزيد حبه تاع brique. ايوا، ودرنا هنايا colonne de douche، وغادي يجي شبابين الدوش. غادي شغل غادي من بعد يتبدل، النظرة تتبدل. غادي المهم النظرة تتبدل، خاطر راه مبني ب décalé، décalage في الحيطان. تشوفوا فيهم الحيط هاك وحيط هاك. هنا غادي نديرو lavabo meublé ولا الاخرى ولا لا meublé، غادي تجي meublé مرفوده. وهنا غادي ندير درنا serviette، هو على حسب ال plan تاع السيد. وهنا درنا serpentin تاع الزلابيه هايلة. بغينا خاص نديكالي، باش ندير نقطع في بلاكا واحد، درتها كيما هكا. درنا ثاني هنايا caniveau شابه هايلة طويلة Profex، يتحكم فيها ال maçon، ماشي حنا اللي نركبوها، ال maçon اللي يركبها مع la charte. انا نديرها له وهي تدور، يديرها كيما يبغي. ها تنتحل هنا وتدور، غير ما كاش اللي يقلب لي التليفون، مش عارف. راكم عارفين ثاني caniveau ماشي زعما حاجة. نقولوا ال chauffage. ال chauffage كيما قلت لكم، درت serpentin ودرت chasse-serviettes غادي. ايوا، distributeur تاع هنا جاو فيه تسعة، وكماسينا نسربو. دينا ثاني زوج هكا، هودناهم الكراج، هودنا. غادي نديرو chaudière تحت في الكراج في القنت. خدموا la chambre technique، فاتو كاع من التيوات، بلعوا البلايص تاع البرويطه، بلعنا البلايص تاع البرويطه. درنا راديتر هنا 12 ثاني ركبتها، خاطر غادي يركب faïence. وفاتوا من التيوات، راحوا زوج منا وزوج في الصاله. هذه ثاني صاله درنا لها تحت التيق، القعدة تجي منا ولا شوف كي داير. هي ثاني واحد يخمم ثاني القعدة تاعك كي تجي دايرة. انا كنت ندير وحده غادي وحده عند الباب، قادر يدير صالون منا وصالون من غادي، كل واحد وكيف يدبر راسه. ايوا، درنا زوج هنا في الصاله، طلعتهم وخليتهم مازال من بعد. والزوجين خرجتهم هنا في الدار هادي، وراحوا منا هم ولا هم ولا منا. درنا وحده هنا، هادي شغل دار في دار ولا مش عارف. درنا وحده غادي dix، وحده douze، وحده dix هايلة، وحده غادي وحده منا. تريسيرا قايس الربوش تاعها، رفده رفده ربوجك، نوض ما نوض راقد. ايوه، هذه هي تحتها ثاني كاين sanitaire واحدة اخرى. يا ودي غادي عييت هنايا، قعدت يومين تاع حفير ويومين تاع خدمة تركاب ونهار تاع تروان تاع السيما. الظلمة تحت، علاه ما نجيش يجي عالي يدير لي الضوء. ها ولا هنا في الطلعة تاع الدرج، كي يجي طالع كيما هكا غادي نديرو راديتور اخرى هنايا منا ولا منا، كي يتبلع الباب كي يجي طالع مع الدرج كيما هكا، تلقى هنايا sanitaire صغيرة تاع الضيوفه ولا، وهنايا راه داير الاخرى كي الاخرى ال cheminée اللي بدير فيها شوفاج تاع الغاز، خاطر هنايا البلاصة اللي راني فيها اللي يقطع فيها l'électricité بزاف، و chaudière يتحمل يبغي l'électricité. ايوا، درنا ثاني sanitaire منا، راهم فايتينهم ولا منا خمسه، نقول نوريهم لكم خمسة مربوطين ومش مربوطين، خدموا غاية راهم رجلين. هنا من بعد للاخر درنا لافابو، ودرنا حاشاكم toilette WC anglaise مع الدوشات، راهم الدار ظلمه، كاين نفس الطريقة تاع الفوق، ما درنا لا serpentin لا والو، حاجة simple. مال غادي درنا نحل الباب درك، ما تجيش تشوفوا على بالكم، ما تجيش تشوفوا الباركه راه مدخله، الباركه قلعه. هاي بسم الله، مش عارف الضوء اللي تبالكم ولا لا. ايوا، هذا الكراج تاعه هنايا، غادي دير les chaudières، غادي نتحط، غادي نديرو la chambre technique، صاي غادي نديرو la chambre technique تما. هنايا درنا distributeur اللي كنت نوريكم فيه تاع الدوش تحتاني، وراحوا غادي وطلعوا، غادي يطلعوا عند ال chambre technique، والاخرين راهم مهودين من فوق، راه ماشي يبان لكم الظلمة، مهودين تما وغادي خليهم شوية طوال. هنا distributeur درنا فيه 4 بارد و3 حامي، ودرنا جوج سبابي في الكراج، غادي يدير faïence تما، شغل يخدمها باش كيبغي يغسل l'auto تاعه ولا اي حاجة ما تحسيش. ايوا، هذه هي ال chaudière غادي نحط هنايا، وال PVC غادي تقابلنا، غادي يهود هنا ولا نخدموه الطابله تاعه كيما ال potager صغيرة، ايوا نحطو فيها ال chaudière ballon d'eau chaude ولا échangeur ولا شي شابه يدير. حتى من بعد يكمل المصوت. هنا طلعنا الحامي بارد تاع هاد الجهة. ايوا، وين نروحو؟ ولا لا قلشنا ربي يحفظه. تعرفوا السوق اللي ما يعرفش السوق ولا راهي بعيدة على المنطقة تاعنا واحد 250 كيلومتر ولا مانيش عارف شحال. ايوا الله يبارك. ايوا نولوا هنايا صحيح حكيت لكم كاع كي ديروا. كاين اللي يخدم بال PPR من ال distributeur، يهوده مع الارض ويهوده تحته ويبلاصي في ال collecteur تاع ال étage الاول ولا الجهة اللي منه. وكاين اللي يخدم بال multicouche. انا خدمتها بال multicouche وخدمتها بال PPR. هذه الروحه تركب في ال collecteur والاخرى الروحه تركب في ال collecteur، يبقى جهة تركب فيها تاع ال étage الفوقاني، غادي يطلع apparent فوق الحيط. الحيط بصح ماشي apparent، غادي ندرقه طلع دارك ça y est. وكاين اللي يخدم زوج تاع، كي تكون سكنه ثاني كبيرة يخدم زوج تاع les distributeurs على يقسمهم على جهة جهه، وكاين اللي لاقي بهم ما بين départ retour في ال distributeur. هذيك تخدم لك، بصح تخدم لك عايه، ما تخدم لكش في ال sanitaire. تنجم تلاقي ما بين distributeur distributeur، بصح في الشوفاج كي تلاقيهم غادي تسيب روحك جهة تحمل وجهه تحمل. لازم تنقص لهم كاع من اللي الروبيني، تنقص كاع شوية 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 من الروبيني باش تولي تحمل الجهة الاخرى، ودبر راسك انت. انا زعما راني نقول لك دير deux distributeurs، distributeur منا و distributeur تاع الشوفاج، وتهود بين ال départ retour، تعاود ال distributeur تحتها، ولا تهودهم تركبهم في ال collecteur. الا كانت زعما بزاف تركبهم، دير distributeur تعاود تهود ال collecteur. هذاك ال distributeur الاول تاع ال vingt يقسم غاية الحمان، وكي يطلع لل distributeur الزوج اللي منه تقسموهم على الرادياتور. هذه هي السربونتا. ثاني قلت لكم على ما قلت لكمش عليها، السربونتا كي تكون طايحة في على ال distributeur ما تبقاش دير لها purgeur. شفتهم يضيعوا ويقطعوا ويرنكوا ويدير purgeur في الدوش. ما ديرش purgeur، هذا spécial مضاد للاكسجين، سموه anti-oxygène. كاين واحد اخر خير منه، كاين افضل من هذا، ما يقدرش الاكسجين، ماشي كيما ال multicouche. سيها وقول لي كي تبغي تاني. كاع ما ولاش تحمى السيربونتا، كاع ما تولاش تحمى، زعما قربت الريح، زعما خدمتها بال multicouche ولا بلع كاع les radiateurs، بلع كاع les radiateurs départ retour، غير منا غير منا، بلع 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 بلع، خلي غير سيربونتا محلوله. دوك يولي كي تشوفها حمات هنا ولا تخرج، ça y est عاود حل الاخرين كاع. غير هي تكون قابه الريح ما توليش تدور. غير نتوما راكم تقولوا كيما هكا. هنا قلت لكم شنو درنا، caniveau Profex غادي طلعها كيما هكا ال maçon، خاطر طالع عطيها la pointe، نزلنا تجر لها وتولت هنا غادي تجي طالعه، وقيله غادي تجي طالعه. هذه هي الطريقه، هذه هي شرح كيما هكا. درنا فيديو شباب. تحية الناس سوقر، تحية الناس سوقر، الله يبارك. ما كاش واحد كاع يبانوا ناس ملاح، كل واحد لاهي في روحه. ما شاء الله. تحية لواحد الجوارين ثاني كانوا هنا مزهيننا، كانوا مزهين عالي. كيسموه السيد، كيسموه مصطفى. تحية لمصطفى صاحبي مصطفى، ربي يحفظك خويا. والله مازال ما تلاقيت مع واحد كيما انت. كاين واحد ثاني مسكين انت الثالث ولا الرابع، بصح الله يبارك، والله تهليت فينا قلشنا. ربي يحفظك، جعل ربي تسكنوا بالصحة والهنا، تدخلوها بالصحة والهنا. ايا وربي يحفظكم، ما تنساوش ديروا abonner، تفعيل الجرس، وتبقاو على خير.